اتفضل يا مصطفى. تمام. اوكي. مش عارف سؤال. When 7 years old man with multiple pigmented freckles on his lips and face is investigated for iron deficiency anemia. A diagnosis of Creutzfeldt syndrome is suspected. What is the mode of inheritance of Creutzfeldt syndrome? لو توضح الصوت بس شويه من عندك معلش. A diagnosis of Creutzfeldt syndrome is suspected. What is the mode of inheritance? تمام؟ تمام. مش فاكر. طيب واحنا كنا بنتسلى في السؤال ده من شويه، مش عارف مين من الشباب جاوبه. ابص على التكست. دكتوره سيد ودكتوره افراح تقريبا. اوتوزومال دومينانت، بيقولوا اوتوزومال. طيب نبص عليه. فعلا هو اوتوزومال دومينانت. معلش لو تقول الاسم تاني السندروم يا مصطفى. Creutzfeldt syndrome. طيب نخش على السؤال اللي بعده. تمام. 20 years old female with known Crohn's disease presents in the GIT clinic for review of her management. She is currently being treated with oral prednisolone. She has experienced 3 mild flare-ups of her Crohn's disease in the past 12 months, each occurring when oral steroid has been tapered. We consider adding azacitidine to her management. Which of the following should be assessed before commencing azacitidine in these patients? قبل ما ندي azacitidine نعمل ايه؟ TBMT enzyme activity. بالظبط azacitidine. ازيك يا دكتور محمود؟ حضرتك يا دكتور اخبارك ايه؟ الحمد لله. ربنا يبارك فيك. يحفظك. طيب تمام. ننقل. تمام زي الفل. كلام سليم. هو المفروض ده الانزيم اللي هو مسؤول عن الميتابوليزم بتاع الازاثايدرين. ايه؟ الميركابتوبيورين برضو نفس الطريقه. ما ده الميركابتوبيورين كمان اللي هو ال6 ميركابتوبيورين كمان بيبقى الميتابولايت بتاع الازاثايدرين. المهم يعني ان في بعض الناس لقوا عندهم ديفيشنسي في الانزيم ده، تمام؟ نتيجه ميوتيشنز او وات ايفر عندهم ايه؟ خلاص؟ فبالتالي طبعا هو لازم الانزيم ده يكسر الازاثايدرين، يعمل له ميتابوليزم. لو ما عملوش ميتابوليزم خلاص هيبدا يحصل له اكيوميليشن وهيعمل منه سايد افكت كتير قوي. فلازم تتشيك الانزيم اكتيفيتي دي قبل ما تدي اي حد عنده، يعني قبل ما تدي اي حد ازاثايدرين. بس كده. تسلم. Which one of the following adverse effects is least associated with sulfasalazine? مع السلفاسالازين. الميديا infertility, skin rashes, visual disturbance, بتهيألي الأولانية صح؟ ايه؟ بتهيألي رقم 1. هو بيعمل اوليجوسبيرميا على ما اتذكر، يعني هو كان بيعمل اوليجوسبيرميا، يعني هيقلل السبيرم كاونت. هيعمل سكين راش. هو اتفضل يا دكتور ماهر. لا انا بقول لك يا دكتور حسن، انا بقول از ليست هو بيعمل ريفرسبل ازوسبيرميا زي ما الدكتور مصطفى قال، فالميل انفيرتيليتي ممكن تبقى يعني سكين راش اوكي. فيجوال ديستربنس انا مش متاكد منها. دايريه برضه خالص. يعني ملوش علاقه بالفيجوال صح؟ ايه يعني الفيجوال ديستربنس اقل حاجه هو كده هيعمل، بس اقل حاجه يعني كلهم. اجرانيولوسايتوز اوكي. دايريه ممكن بس فيجوال ما اعتقدش، يعني هو اللي كان بيعمل دايما هو المشكله اللي بيأثر مين لي فيجوال هو طبعا الكلوروكوين، هيدروكسي كلوروكوين الاساسي. فما اعرفش انا I will go with يعني فيجوال ديستربنس. ما اعرفش حد عنده راي تاني ولا ايه؟ نفتح انا اي داوت ان شغال على الشات برضه. هي دكتوره ساره بتقول بي سكين راشز ليست اسوشيتد. مش عارف، بس هو انا بالاكسبيرينس كده انا بقول ان السلفه اكيد اي حاجه فيها سلفه بتعمل حساسيه، يعني ممكن تعمل سكين راش يعني. انا مش عارف، انا مش متاكد بصراحه، بس انا عارف ان هو السؤال ليست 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 هو مين الفيرتيليتي واجرانيولوسايتوزز وسكين راشز دول دي اجابه سؤال تاني. تمام. تمام. هو انا الفيرتيليتي والسكين راشز واجرانيولوسايتوزز دول انا متاكد ان هو بيعملهم. ما بين الفيجوال ديستربنس والدايريه انا يعني مش متذكر، بس هو ما بيعملش حاجه على الفيجوال. ما سمعتش خالص عن سلفاسالازين بيعمل فيجوال. وانا كمان برضه. تمام يبقى هي فعلا فيجوال ديستربنس. تمام.
طيب 30 years old woman is admitted to the hospital with abdominal pain and diarrhea. She has no past history other than depression for which she takes citalopram. She smokes 20 cigarettes per day and drinks 20 units of alcohol per week. Ileocolonoscopy shows features consistent with Crohn's disease, and she is treated successfully with glucocorticoid therapy. Which one of the following is the most important intervention to reduce the chance of further episodes؟ تعمل ايه عشان تقلل ال chance of further episodes ما يجيلهاش تاني؟ نديها ايه؟ ممكن ننزل في الإجابة يا دكتور؟ انا شايف اخر واحده بصراحه. ممكن هما ننزل اخر واحده بس انا لو نزلت ثانيه واحده صغر لكم أنا الشاشه شويه صغر. طب الشاشه صغر الشاشه احنا هنشوف كده واضحه. لا برضه صغر تاني شويه. اوكي كده تمام. بيوديزونايد تمام، ده كورتيزون ولا ميزالامين ولا ستوب درينكينج ستوب سموكينج انفليكسيماب. هو معروف ان يعني السؤال ده يعني اكيد ده معروف ان السموكينج هم حضرتك دايما النقطه دي يعني ان السموكينج ايه بيمبروف الالسيتيف كولايتس وبيورسن الكرونز ديزيز. ففي الحاله بالظبط. دي وهو حد بالك ان ايه بالظبط كده هو كده بتشرب 20 سيجاره في اليوم فهتوقف السموكينج هتتحسن. كمان تريت سكسسفولي ويز كورتيكوسترويد، يعني فهو بالتالي مش محتاج مثالازين ولا أي حاجة ولا أي حاجة تانية. بالظبط كده هم كده الحته دي اصلا قالوا عليها ستادي يعني بتاعت السموكينج. طيب يبقى تمام. تمام مظبوط. طيب 22 years old male with a history of familial adenomatous polyposis FAB has a total colectomy. What is the mode of inheritance of FAB؟ سومال دومينانت كان اعتقد صح؟ تهيألي دومينانت دي. سومال دومينانت حد عنده راي تاني؟ سومال دومينانت تمام تمام. هو والفولس جاجر اوتوزومال دومينانت. بالظبط. ماشي دكتور حسن. طيب 45 years old obese man has a history of type 2 diabetes. Is reviewed in the clinic. He's well and asymptomatic. His recent annual blood tests have shown slightly abnormal liver function tests. البيلروبين 20 عالي، القلب والالت والجي جي تي برضه عاليين والالبومين 38. A follow-up liver ultrasound is reported as showing fatty changes. حلينا السؤال ده في هناك. Other standard liver screen bloods including الفيرولوجي كان normal. His alcoholic intake is within recommended limits. فالحاله دي كانت فاتي ليفر. هنعمل لها انهانسد ليفر طبعا فايبروزس. عدى علينا طيب السؤال ده. عدى علينا واحنا بنحله في اللي هو الويز ده MRCP. تمام. اوه ايه ده؟ هنا ايه ده؟ هاي ريزوليوشن سي تي ليه؟ مختلف تقريبا يا مصطفى. لا اطلع كده فوق. انت كده جبت سؤال تاني، يا دكتور حسن. لا اهو لا انت نزلت على سؤال تاني صدقني. انت عندك مشكله على فكره في هنا في البتاع ده مش عارف في ايه. لا اهو هي صفحه دلوقتي 3000. حبيبي ايوه الاجابه انهانسد ليفر فايبروزس بلاد تيست صح. انت نزلت على اجابه تانيه مكتوبه سي تي من شويه. انت عندك تمام مشكله في تمام النقل ما تمام اعرفش في ايه. صح. احنا صح كده الاجابه مظبوطه زي ما انت قلت. معلش. لا عادي ولا يهمك. طيب 62 years old man presenting with painless jaundice and is diagnosed with pancreatic cancer undergoes pancreaticoduodenectomy. He recovers well from surgery. He is referred to the oncology for further management and started on palliative adjuvant chemotherapy. 2 months later, he presents with recurrent painless jaundice. Apart from routine blood tests and serum cancer antigen 199, how should we be investigated؟ تعمل له ايه كانفستيجيشن؟ هو جاله recurrent jaundice تاني painless jaundice. هو متشخص اوريدي بنكرياتيك كانسر يعني. دور على ميتاسيس. اكيد طبعا. وبعدين هو الام ار سي بي والاي ار سي بي ما لهمش لازمه. هنستفيد بيهم ايه؟ ده هو عين كانسر. هو عنده بنكرياتيك كانسر ما لهمش معنى. الترا ساوند ابدومين برده مش هيبقى ضعيف يعني مقارنه بالسي تي والام ار اي ولا الابدومينال اكس راي. هتدور على ايه يعني في الابدومينال اكس راي؟ فانت بتعمل سي تي تشيست ابدومين بلفس عشان تشوف لو في بقى حصل سكندريز او كده. طبعا هاي ريزوليوشن سي تي عموما is a diagnostic investigation of choice for pancreatic cancer. هتشوف بيها هتاسس بيها تيومر سايز وهتنفستيجيت فور ليمفاتيك طبعا اند ديستنت سبريد لو في ميتاستاسيس. تمام. تمام نكست يا دكتور حسن. نكست يا دكتور حسن.
طيب which one of the following foodstuffs contains the most calories per unit weight؟ اللي مذاكر بقى الحته دي، مين اكتر حاجه فيها اكتر حاجه كالوريز per unit weight؟ اعتقد البتر بتير يعني زبده. زبدة. ماشي تمام. بي بتير او بتر مش عارف. تمام بطل تمام. طيب 56 years old overweight female is found to have non-alcoholic fatty liver disease on abdominal ultrasound following recent pyelonephritis. She's completely asymptomatic and has normal liver function tests. What is the recommended investigation to monitor for advanced liver fibrosis in this patient? هي برضو هي ناش برضو non-alcoholic fatty liver disease on abdominal ultrasound following recent pyelonephritis. هي asymptomatic والliver function بتاعتها normal. monitor بقى للادفانس liver fibrosis بايه؟ اعتقد ان دي نفس الفكره برضه. انا كنت هقول برضه enhanced liver fibrosis يعني بس والعيان والعيان اسيمتوماتيك اصلا ونورمال ليفر فانكشن، فممكن بدل ما نعمل له يعني الحاجات اللي هي العاديه نعمل عادي اللي هو الانهانس ليفر فايبروز. تمام. طب ماشي يلا دكتور حسن شكرا. تمام indication is NASH طبعا. enhanced liver fibrosis testing is recommended to aid diagnosis of liver fibrosis هو ده الاساس. تمام. يبقى كده احنا ثبتناها بشكل واضح يعني تمام. للناشونال ستاتوهيباتايتس. تمام. اوكي. 23 years old nurse is reviewed in occupational health following a needle stick injury from a man known to be a carrier of hepatitis B. Which one of the following would appear first during acute hepatitis B infection؟ ايه اول حاجه بتظهر بعد الاكيد يعني كاكيد one of these markers يعني في الاكيد B infection؟ السيرفيس صح؟ مش السيرفيس هو الفيرست تو ابير؟ هو كان كاتبينها كده في الكتاب يعني اعتقد. surface antigen is the first to appear. 78 years old the woman is admitted with a productive cough and pyrexia to the hospital. Chest X-ray shows a pneumonia and she's commenced on intravenous ceftriaxone. 4 days following admission, a stool sample is sent because of diarrhea. This confirms the suspected diagnosis of Clostridium difficile diarrhea, and a 10-day course of oral metronidazole is started. After 10 days, her diarrhea is ongoing, but she remains clinically stable. What is the most appropriate treatment؟ هي أخذت إيه oral metronidazole 10-day course. وما جابتش نتيجة، ستيل لسه الدايريا ongoing. هنعمل لها إيه؟ نقول على الاورال فانكومايسين. طبعا هننقل عن شفت على البنك أهو. ولو ما تحسنش ننقل على ايه؟ اعتقد كان الاي في ميت وبعد كده في بعد كده في داموكسيسين اخر حاجه بعد الاي في. اي في مترو مش هيجي اي في بنك، هيجي اي في مترو صح كده. وبعد كده انا ما شفتش اي في مترو ده من بره بقى. بالظبط. وبعد كده هنشفت على ايه؟ على الفيداموكسيسين. طيب بالظبط. if Clostridium difficile doesn't respond طبعا to the first line metronidazole oral vanco should be used next except in life threatening infections. خلاص هنسويتش على الاورال فانكو لمده اسبوعين. طيب هم بيكسروا الانبول طبعا، ما فيش اورال فانكومايسين، هم بيكسروا الانبول ويدوه اورال يعني. طيب 27 years old woman presents for review. She describes herself as having IBS and for the past 2 years has suffered intermittent bouts of abdominal pain, bloating, and loose stools. For the past 2 weeks, however, her symptoms have been much worse. She's now passing about 3 to 4 watery, gray, frothy stools per day. Her abdominal bloating and cramps have also worsened, and she's suffering from excessive flatulence. Judging by the fitting of her clothes, she also feels that she has lost weight. Some blood tests are ordered. anemic شويه، platelets كويسه، white blood cell كويس، كرياتين 15 نانو جرام، مش عارف النورمال كام صراحه، البي 12 225 برضه مش عارف النورمال، وفليت 2.1. طب what is the most likely diagnosis؟ هم كانوا مشخصينها اي بي اس يعني irritable bowel. بقالها سنتين معاها intermittent bouts of abdominal pain وبلوتنج ولوز stools. اكيد الفوليت قل، الفوليت ابزوربشن هيقل مع الدايريه دي اكيد يعني شور.
بس هو ايه اللايكلي دايجنوزس بقى؟ ممكن تبقى بكتيريا اوفر جراس سندروم، بس مفيش حاجه تقول ان هي كرونز ولا ألسر. سيلياك، حد قال سيلياك؟ سيلياك ديزيز، عشان عندها انيميا والفيرتين قليل، عندها ايرون ديفيشنسي انيميا، صح. ممكن هو السيلياك ديزيز بيمانيفست بايرون ديفيشنسي فعلا انيميا. اطلع كده على الكيس تاني معلش. ودايما بيجي في الكيس فعلا ان هو يقول لك she describes herself، هي شخصت نفسها ان هي عندها ايه irritable bowel and for the past 2 years عندها intermittent bowels abdominal pain وبلوتنج ولوزز stools. For the past 2 weeks her symptoms have been much worse، بدأت تسوء اكتر and she's passing around 3 to 4 watery gray frothy stools per day. Abdominal bloating and cramps worsen and she's suffering from excessive flatulence. وبدأت تخس بقى معاها ايه weight loss. ولما عملها هيموجلوبين لقينا هي قليل والفيرتين برضو قليل، فمعنى كده ان عندها ايرون ديفيشنسي انيميا. تمام، بس كده. اوكي. هنشوف الاكسبلانيشن هقول فيه ايه يعني، يوضح ان هي سيليك اكتر يعني. ماشي، يلا يا دكتور نشوف الاجابه. ظهرت عندك مصطفى؟ اوكي، سيليك ديزيز the main clue هنا في الكويستشن اي ار ده انيميا، لو فيرتين واللو فوليت ليفلز كمان. تمام، all characteristics of a celiac disease، يبقى الانيميا مع اللو فيرتين والفوليت A levels. The description of the diarrhea is also typical, although some patients may have a more overtly fatty stools. تمام. ليه بقى هي مش irritable bowel syndrome؟ Common things are common and atypical presentations of common conditions are seen more than typical presentations of less common conditions. The main reason is the bloods. هنا طبعا البلاد اللو فيرتين والفوليت wouldn't develop طبعا ايه with IBS. الناس اللي عندها irritable bowel مش هيبقى عندهم لو فيرتين ولا فوليت يعني. Plus or minus gastroenteritis. تمام. تمام. Even if the woman suffered from menorrhagia, this wouldn't explain the low folate, although it may account for the anemia low ferritin. حتى لو هي عندها menorrhagia كان هيعمل لها iron deficiency anemia، بس ما كانش هيعمل طبعا اللو فوليت اللي عندها، هي عندها الفوليت ليفل قليل. تمام. هو كان تحت بيقول لك في الاكزام هتلاقي much more فلوس هتبين اكتر. خلاص تمام. 45 years old man is noted to have non-tender smooth hepatomegaly associated duodenal contracture and parotid enlargement. He recently returned from a holiday in Thailand. What is the likely diagnosis? هو راح تايلاند وشرب كحول كتير والديبيترين كونتراكشن ده اسوشيتد مع الالكول. تمام. لا هايداتد ليه؟ ده الهايداتد يعني مثلا هايداتد ديزيز. ليه بقى هايداتد يا دكتور؟ ما هو الهايداتد دي اوبستراكتيف جوندس من الكومبريشن، هيعمل ليه نون تندر سموث هيباتوميجالي مع دوبوترين كونتراكشن. الدوبوترين كونتراكشن ده كمان بيبقى سبيسيفيك فعلا للالكهوليك ليفر ديزيز. والدايبيتس. ايه يا دكتور؟ والدايبيتس اولسو. والدايبيتس صح فعلا. هي تبقى موست بروبلي دايبيتك الكهوليك فعلا ليفر ديزيز، مش عارف لو حد عنده رأي ممكن نشوفها. alcoholic. Early stage liver cirrhosis is a common cause of hepatomegaly. The liver may shrink in more advanced disease. هو في الاول طبعا بيبقى كبير في الحجم وبعد كده هيشرنك في الايه؟ في الادفانسد ديزيز. post دوبوترين كونتراكشن باروتايتس او associated مع الالكهوليك ليفر ديزيز. يبقى الاثنين الدوبوترين كونتراكشن والباروتايتس عشان كده معاه باروتيد نورم. دول مع الالكهوليك ليفر ديزيز. while a history of alcohol excess would normally be volunteer, it should be remembered many patients طبعا will lie about their alcohol intake. مش شرط طبعا ان هو يقول لك ان هو بيشرب الكحول، يعني ممكن يجي. طبعا تايلاند دي ديستراكتور، هو بيلخبطنا في تايلاند ملهاش اي معنى. خلاص احنا ثبتناها كده. تمام. نيكست. 54 years old man is investigated for dysphagia and endoscopy shows a gastric ulcer and CLO test done during the procedure demonstrates H. pylori infection. خلاص هو عنده H. pylori. A course of H. pylori eradication therapy is given. 6 weeks later the patient comes for review. What is the most appropriate test to confirm eradication؟ بنعمل ايه عشان نكونفيرم ان العيان عمل eradication؟ حصل له eradication.
يوريا بريث تيست. هو ده اللي كنا بنعمل بيه الريديكيشن فعلا. بريث طبعا. تيست. باليوريا بريث تيست. تمام. يلا تمام. اللي بعده دكتور سؤال سهل. عشان بيقول لك طبعا لازم تبقى انت عارف ان الاتش بايلوري طبعا ايه انتيجين في الستول او السيرولوجي عموما هيفضل بوزيتيف فولوينج ايه اريديكيشن. هو كتب اتش بايلوري سيرولوجي طبعا مش هتنفع تستخدمه، هيفضل بوزيتيف على طول، فمش هيديك اي انديكيتور هل هو خف ولا ما خفش. ممكن الترناتيف طبعا اللي هو ستول انتيجين تيست مش الكالتشر، بس هم بيعملوا اليوريا بريس تيست يعني. تمام. نيكست يلا دكتور. 84 years old male presents to the GB following a blood test that demonstrated a hemoglobin of 84 gram per liter. He also remarked he had been passing some black motions recently but had no weight loss. A previous colonoscopy had been performed which demonstrated no polyps or malignancy, but multiple angiodysplastic lesions were documented. On examination, the GB identifies a murmur. What valvular dysfunction was likely to cause the audible murmur? المرمر ده اللي بيجي مع الانجيوdysplastic lesions. aortic stenosis. بالظبط. يس فعلا. ماشي يا دكتور حسن. نشوف الانسر. دكتور حسن معانا؟ معاك شفت. ايوه يعني شوف الانسر. شوف طيب انجيوديسبليزيا عندي از اسوشيتد مع الاورتيك ستينوزس. طبعا الكومباينيشن بتاع الاورتيك ستينوزس مع كلونيك انجيوديسبليزيا طبعا بيعمل جي اي تي بليدنج از انديكيتيف اوف حاجه اسمها هايدي سيندروم. هو ده الهايدي سيندروم اللي هو بيبقى فيه اورتيك ستينوزس مع كلونيك انجيوديسبليزيا. طبعا the condition develops نتيجه ايه؟ طبعا ده الهايدي سيندروم reduction في الفون ويلبرن as the blood passes through the narrow aortic valve. طبعا تريتمنت هو انت هتعالج ايه؟ الاورتيك ستينوزس بس. ده اسمه هايدي سيندروم. aortic stenosis with clonic angiodysplasia. Type 65 years old man with liver cirrhosis of unknown cause is reviewed in the clinic. Which one of the following factors is most likely to indicate a poor prognosis? مين من دول poor prognosis في عيان liver cirrhosis؟ رايزة يوريا بتهيألي. الزيوريا؟ ايه بقى؟ ولا الاسايتس. الدكتورة مروة بتقول الاسايتس. انا برضو كنت مع الاسايتس اكتر يعني. طيب. حد عنده راي تاني يا جماعه؟ سارة برضو الاسايتس. طيب يبقى تمام. الاسايتس. تمام صح. Ascites is part of the child growth طبعا and is marker of poor prognosis. For patients with chronic liver disease it implies a mortality of 15% per year and around 45% within 5 years. يعني هو 15% هيموتوا خلال سنه، 45% خلال 5 سنين. Serum creat rather than urea is part of the MND criteria. انا مش عارفها بصراحه MND criteria بس هو ايه بيستخدموه. خلاص بس هو الاسايتس هو ده البور prognostic marker عنده. تمام. 34 years old male is admitted with central abdominal pain radiating through to the back and vomiting. خلاص. The following results are obtained. الاميليز طبعا ايه 1245 عالي جدا. Which one of the following indication is most likely to be responsible؟ مين من دول هو اللي عمل له الموضوع ده؟ عنده central abdominal pain radiating للباك وفوميتنج والاميليز عالي. طبعا هو هنا الاميليز عالي ده ايه؟ حاله ايه؟ من كده. بس مين من دول بقى ممكن يبقى associated؟ انا شاكك في صوديوم فالبوريت حقيقي. الباكين؟ كان بيعمل بنكرياتايتس فعلا صح. جاتهم في دماغي كده صح. الديباكين كان من الاسباب بتاعت بس كانش مشهور قوي يعني بصراحه ان هو بيعمل بنكرياتايتس بصراحه أنا. بس هي كانت مكتوبه على استحياء كده. هي كانت مكتوبه فعلا في هو بيعمل بس هو مش من الحاجات المشهوره يعني اللي بتعمل بنكرياتايتس. تمام. هو كاتب فعلا zodiac vibrating induced pancreatitis is more common in young adults and tend to occur خلال اول first few months of treatment. Asymptomatic elevation of the amylase level is seen in up to 10% of patients. 10% هتلاقي فيه asymptomatic elevation. خلاص تمام. sodium valproate. ماشي تمام. 25 years old man presents with lethargy and increased skin pigmentation. Blood test revealed the range liver function test and impaired the glucose tolerance.
given the likely diagnosis of hemochromatosis what is the most appropriate initial investigation strategy. هنعمل له ايه اول حاجه؟ ترانسفيرين الفيريتين. بالظبط. اول واحده ترانسبيرين ساتوريشن مع فيريتين. يلا نكست. نكست دكتور حسن خلاص. بس نفتكر كلمه دكتوره عائشه من بتاعت امبارح ان الترانسفيرين ده فور دايجنوزز، وان الفيريتين ده بنستخدمه للفولو اب للترانسفيوجن، يعني ده مهم قوي. ومش مكتوبه الحته دي فرانكلي في الكتاب حقيقه عندي انا يعني. تمام. 59 years old woman is admitted. مكتوبه في البلاد برضه. هما بيتابعوا برضو الترانسفيرين، بس هو لوجيكالي الفيريتين ارخص كتير كتحليل وكمتابعه. يعني لو انت عايز تعمل كل 3 شهور زي ما بنعمله كمتابعه، نعمل طبعا فيريتين، ما بنعملش خالص ترانسفيرين ده الا في الاول بس. تمام. طب ماشي. 59 years old woman is admitted to the emergency department with a productive cough and pyrexia. She is usually fit and well, but is undergoing investigation for dysphagia. This has been present for the past 3 months and affects both food and drink. Chest X-ray shows an air fluid level behind a normal-sized heart. What is the most likely diagnosis? طيب هي ديسفيجيا. ده ديسفيجيا وعندها في اير فلويد اكاليزيا اكيد ولا ايه؟ لا دي مش اكاليزيا. لا مفيش اكاليزيا؟ لا. الاير بس عندها بايركسيا فعلا صح. برودكتيف كاف بايركسيا. الاكاليزيا، بس الاكاليزيا كانت بتعمل حاجه اسمها فود اند درينك صح، انا ما خدتش بالي. هو بس الاكاليزيا ممكن يعمل فود درينك، هو بيعمل درينك اكتر بس. هم كلهم يعملوا كده فعلا ممكن. انا شاكك في هنا فلويد ليفل بيهايند. ما هي دي اللي مش كانت اكاليزيا. الاكاليزيا اعتقد يعني هو انا بالنسبه لي بس هي اللي مشككاني في الاكاليزيا بصراحه. مش هيعمل الباقي ينفع يا دكتور برضه. الاكاليزيا يعني مش هيعمل اير فلويد ليفل، هيعمل اير فلويد ليفل. بيعمل اير فلويد ليفل. لا بالتشيست اكس راي بيعمل اير فلويد ليفل، يعني هو بيتشاف كده كاير فلويد ليفل. وهو بيعمل ديسفيجيال سوليد وليكويد على فكره، مش بس بيعمل بوس، بيعمل الاثنين. انا عارف والله دكتور، انا عارف. طب ايه اللي مخليك تقول ان هي مش بيعملوا اكاليزيا؟ الاثنين. هو بص البرودكتيف كاف ممكن يعني فعلا. هقول لك ليه. طب هي حتى لو مشينا بالاكسكلوجن، هي ممكن لو مشينا بالاكسكلوجن الماسيف بريكاردي ما تعملش الصوره دي صح؟ التي بي برضه ما تعملش كده. فت لا هقول لكم هي الفكره كلها برودكتيف كاف بايركسيا دي ممكن حصل له اسبريشن، يعني ده اسبريشن اللي حصل ده. ما هو ممكن يحصل اسبريشن، يخش في اسبريشن نيمونيا ويعمل برودكتيف كاف بايركسيا ممكن.